جهاز غير متوقع من شركة سامسونج بيتم الإعلان عنه خلال هذا العام، وأيضا تحديثات على موضوع هواوي بشكل مختصر ونعطيكم الزبدة. وما ننسى نتكلم على منع الكاميرات على الإشارات، مو عشان الحوادث تقل، بس عشان إنه ما حد يدفع مخالفات. ما أدري، هذا الفكر اللي أنا عرفته من نفس الخبر. المهم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف، وحلقة جديدة من أخبار العلوم والتقنية. أذكركم أول شيء بالاشتراك وتفعيل التنبيهات على أساس أنك تحصل على المحتوى المفيد الكثير اللي عندنا أول بأول. وأروح للأخبار. أبدأ بخبر محلي، وأكبر محفظة مالية من نوعها لتمويل المشاريع الخاصة بالتقنيات الناشئة. أوضح لكم الأمر. أوكي، في عندنا بنك التنمية الاجتماعي في وزارة الاتصالات وتقنية المعلومات تعاونوا مع بعض لإطلاق محفظة هي الأول من نوعها بهذا المبلغ في الشرق الأوسط وشمال أفريقيا. انتوا تخيلوا الخبر وتخيلوا يعني ضخامة المبلغ، مليار ريال. هذه المليار ستخصص ل 11 مجال في التقنية، من الذكاء الصناعي، انترنت الأشياء، الطباعة ثلاثية الأبعاد، وأشياء جدا كثيرة تشوفوها أمامكم عندكم على الشاشة. والمجالات ال11 هذول المفروض أنه يطلعوا فيهم مجموعة ضخمة من المشاريع، أكثر من 3000 مشروع، أكثر من 14,000 شخص المفروض يستفيد من نفس المحفظة هذه. وهي محفظة متخصصة لتمويل مشاريع التقنيات الناشئة. تم تدشين الموقع، والموقع جاهز يستقبل الطلبات. انت مو المفروض بس يكون عندك فكرة مشروع جديد وتبدأ، حتى لو عندك مشروع قائم ودك توسع المشروع، يمكن تكون أحد اللي يحصلوا على التمويل. ادخل على موقعهم وقدم، والله يقويك ويبارك لك يا رب العالمين. شيء جدا ملهم وكبير. وعلى فكرة لا تفكر انه اذا انت عندك مشروع فيه صعوبات ما حيساندوك، لانه عندهم ايضا مجالات في التطوير والتحسين لنفس المشاريع. والمشروع اصلا يمر على بايبلاين زي المسار. هذا المسار يصير فيه تدريب، يصير فيه تطوير فكره، يصير فيه تهذيب، يصير اشياء جدا كثيره، حتى التوظيف يساندوا فيه. اشارات المرور الحمراء في العاده يكون عندها كاميرات. الكاميرات تراقب اللي مسرعين، تراقب اللي يتجاوزوا، تراقب اللي يسوي اخطاء عند الاشاره. في تكساس قاعدين يتناقشوا اجراء بمنع وضع هذه الكاميرات، لانها تتنافى مع امر الخصوصيه، وانها تحط الناس انهم خلاص متهمين قبل ما يطبقوا جرم. عارف الكلمتين اللي انا قلتها او نفس الامرين اللي انا قلتهم ما هي واضحه لنا كلنا وما هي منطقيه، ولكن هذا الشيء اللي وضعوه في قانون مقترح وجاب قبول هذا القانون. فاحتماليه تكون تكساس اول ولايه يمنع وضع كاميرات المراقبه عند اشارات المرور. هذا توجه غريب، يمكن يقلل من الامان والسلامه. وفي بعض المشرعين هناك يقولون لا، هذا الموضوع حيخرب علينا موضوع السيفتي. بس تخيلوا انه يمكن يطبق القانون فعليا ويصير ممنوع انك تحط كاميرات عند الاشارات. امر كثير من الدول قاعده تبنيه خلال سنوات، انه يزيدوا الامان بوضع هذه الكاميرات. يمكن ينقلب علينا ويصير ما حد قاعد يحط هذه الكاميرات لانه الخصوصيه. ظهر ما عجبهم موضوع المخالفات. وتخيلوا ايضا انه في نيويورك حيكون في قانون جديد يغرم الاشخاص اذا قاعدين يكتبوا رسائل اثناء المشي. اذا انت قاعد تكتب تكست وتمشي في الشارع يمكن تغرم اول مره من 25 الى $50، بعدين يزيد عليك المبلغ. وايضا في استثناء اذا انت قاعد تكتب شيء امرجنسي، شيء ضروري خطر، تثبت انه حاجه خطره ضروريه، اضطريت انك تكتب اثناء المشي، وبعدين يقولوا خلاص ما حنخليك تدفع الغرامه هذه البسيطه الجزء الاول. وهذا الشيء ليش اصلا قاعدين يسووه؟ لانه في حوادث قاعده تصير في نيويورك بشكل جدا كبير، وبحكم كثره المشاة عندهم في الشوارع انه يكتبون وهم قاعدين يمشون، فبالتالي يصدمون بسيارات، بعواميد، باشياء كثيره. سالتكم الحلقه الماضيه شركه تسلا هل هي شركه ناجحه او تحتاج وقت؟ اكثركم قالوا انها تحتاج وقت، وبعضكم في الدرجه الثانيه قالوا انه ناجحه. 14% قال لا ما هي ناجحه كشركه. الحين حاجه قاعده تصير في تسلا انه اسهمها قاعده تطيح بشكل كبير، وطلع لها قيمه اقل من القيمه اللي المفروض انه كان شرتها ابل بعام 2013. 2013 ابل كانت بتشتري الشركه، وكان في مفاوضات بين ابل وبين تسلا على اساس انه ابل تستحدث منظومه السيارات القائده القياده باستحواذها على تسلا. الشيء اللي صار انه هذا العرض ابدا ما مشى، وتسلا رفضت، وطلعت اسعارها وغليت الشركه، وبعدين الحين قاعده تدهور بشكل كبير، فبالتالي ما ضبطت معاهم وقاعدين يتحسفوا على عمرهم. وفي مشروع فعلي عند ابل اسمه تايتن. هذا المشروع حق السيارات القائده القياده، ننتظر اعلان السيارات واعلان المشروع وكشف استتار عنه بشكل رسمي، وان شاء الله عسى يكون شيء جدا خرافي. اكيد بيكون شيء مجنون يعني. وننتقل لانستغرام، وملايين المستخدمين معلوماتهم تعرضت للتسريب. هذا الشيء صار خلال السنتين الماضيه وما تم الاعلان عنه الا مؤخرا، فالمفروض انه كل واحد فينا يجدد معلوماته على انستغرام يضبط الباسوردز. هل انت متاثر ولا لا؟ يبغى لك تشيك في احد المواقع المختصه. ولكن فيسبوك كانت طاغية بأخبار تسريبات المعلومات حقت المستخدمين، وما كان يجي نغم كثير أو كلام كثير على انستغرام، فبالتالي الحين قاعدة تنكشف الأشياء شوي شوي. فانستغرام فيها تسريبات، واضح المنظومة حقتهم ذي
كل مالها قاعد نلاقي ثغرات ومعلومات مستخدمين راحت، والخصوصية ترى أهم شيء عند الكل. تلعب سودوكو أو لا؟ سألتكم الحلقة الماضية فأكثركم ما يلعب سودوكو 75% قالوا لا، ولكن كلمات متقاطعة 34% منكم قالوا نعم، و65% منكم قال لا. الحين في نوعين من انواع الالعاب اللي منتشره عند الناس، الالعاب اللي فيها حركه واشياء كثيره، وفي العاب اللي فيها فكر اكثر من الحركه نفسها. فانت لو شفت كاندي كراش تعتبر فكر، لو شفت العاب زي ببجي تعتبر حركه، فشيء يدمج اكثر فعل حركه وتكنيك. تخيلوا العاب زي سودوكو والكارس ووردز، نعم تخيلوا. نسخة جديدة من نظارات جوجل رجعت، نعم هذه النسخة مخصصة للأعمال، فيها تقنيات الاي ار افضل ومضبطة، البطارية احسن، امكانيات افضل بكثير، مخصصة للأعمال. ولو تشوف الموقع الجديد حق جلاس، التحديث الجديد اللي صار عليه، مجموعة الشركات اللي قاعدين يتعاونوا معاها جوجل في هذا المشروع جدا ضخم. طبعا جلاس ما ماتت بالكامل، ولكن للمستخدمين تعتبر ماتت. النسخة اللي عندي ما تسوى شيء، كون انه ماتت للمستخدمين، التحديثات مستمرة، الموضوع ماشي فيها تمام، ولكن ما فيها التطبيقات الكثيرة المبهرة زي زمان. هنا جلاس أصلا كانت مستمرة لقطاع الأعمال، وهذا الشيء اللي أطلقوا من خلاله نسخة جديدة مهيئة للأعمال. تقدر تشيك على الموقع حقهم. ويوتيوب يمكن تغير الأسلوب اللي تعرض فيه عدد المشتركين في القنوات، فأخص لكم إياها، بدل ما يطلع عندك 10,000,500,000 مشترك، بيطلع عندك بس رقم إنه 10 مليون مشترك، مليون مشترك، 200,000 مشترك، فما يطلع لك تفاصيل الرقم وتفاصيل الاشتراكات عند نفس صاحب القناة. وصاحب القناة يمكن يتأثر نوعا ما نفسيا، ما يعرف الزيادات النقص، ولكن هذا أسلوب يمكن تتبعه يوتيوب، بحيث أن المشاهدين يراعوا إنه هذه قنوات وعندها مستخدمين، ويبتعدوا عن المقارنات بين القنوات، فيصير إنه تفاصيل كم في بعد الرقم الكبير هذا ما يعرفها إلا أصحاب القنوات. فبالتالي التحفيز على المشتركين أنهم يشتركوا يصير موجود بدون ما يكون في عنصر منافسة، ويقولوا أنه هذا الشيء صحي. عاد ننتظر ونشوف. وهو الموضوع بدأ يتطبق فعليا في كثير من القنوات، فيمكن تلاقوا قناتنا يطلع لكم بس 2 بدل ما يطلع لكم 2 مليون، والتفاصيل اللي بعدها. تحديثات هواوي باختصرها وأقول باناسونيك وقفت التعامل مع هواوي، وهي شركة يابانية. ARM شركة تساعد في المعالجات وتصميم المعالجات، فهذه أيضا وقفت الشغل مع هواوي. هواوي ننتظر منهم تصريحات كبيرة. جاء رئيس هواوي في هذه اللقاءات وقال واضح أن أمريكا ما تعرف قوة هواوي، وفي تفاصيل كثيرة قاعدة تصير. وأيضا حكم يعني خبرة 12 سنة في هذا المجال حق التقنية، في أشياء وتراكمات موجودة من أول، وفي أشياء أيضا موجودة نقدر نقول أنه حديثا في الأمر. فهذه لو حطيت لها فيديو الحالة بيطلع معلومات شيء جدا مجنون. إذا تبغوا شيء زي كذا أبد أعطونا لايك وقولوا لي وش رأيكم، وأبشروا إن شاء الله أسوي لكم فيديو زي كذا. ولكن آخر التحديثات تقول إنه في مهلة 90 يوم، هذه 90 يوم إلى أغسطس تتيح استخدام نفس اللايسنس، الرخص وما اللخص لنفس هواوي على نفس برامج الأندرويد. والشيء الثاني لازم نعرف أن هواوي ملتزمة بالمصداقية مع العملاء، وأنهم بيعطوا العملاء أفضل تجربة على أجهزتهم. وما ننسى أنه أيضا مايكروسوفت للحين ما تكلمت وما قالت حاجة، ولكن شالت أجهزة الميت بوك من متاجر مايكروسوفت، فما صار في أجهزة هواوي في متاجر مايكروسوفت. وما تكلمت مايكروسوفت إذا نظام الويندوز برضو حيمنعوا وصول هذا النظام لا شركة هواوي ولا لا. الحين ساكتين وقاعدين يتفرجوا. وبرضو شركات ثانية يمكن تتعرض لنفس الشيء. بنتكلم على شركة صينية أخرى اللي هي دي جي آي يمكن تتعرض لنفس الشيء اللي قاعدة تتعرض له هواوي، وهذا الأمر يعتبر جدا كبير. أنت تتكلم على مجموعة شركات عالمية بالذات صينية قاعدة تواجه حرب اقتصادية جدا كبيرة من الولايات المتحدة الأمريكية. فإذا ودكم في ذاك المحتوى أبد قولوا لي وأبشروا من عيوني. الشيء الثاني إنه كوالكوم صانع المعالجات، في قضية احتمالية ضخمة تكون على كوالكوم بمسألة انهم مانعين التجارة السمحة بين الناس، وهذه احد الاشياء اللي تعتبر مصيبة في اوروبا اذا انت عندك في شركتك هذا الامر. فيمكن كوالكوم الامريكية تبدأ تتعرض لمجموعة قضايا كبيرة. ليش هذا الشيء كله قاعد يصير؟ لانه 5G قدرة هواوي، براءات الاختراع حقت ال 5G مجموعة ضخمة منها مملوكة من هواوي، والعالم قاعد ينتقل لل 5G، وال 5G قدراته جدا كبيرة والشركات قاعدة تطبقه. فدول حتعتمد على الاتصالات في ال 5G، وايضا اقتصاد كامل بيعتمد على ال 5G. فهل نشوف النور مع احتماليات تطبيق؟ وعلى فكرة تعرفوا ايش صار على تجربة ال 5G اللي موجودة في اللي طلعت في كوريا طبقوا 5G وطلعوه مع ال S10 نسخة ال 5G، سووا تجارب وسووا الباقة، وايضا صار في فشل، وجت شركة وساندتهم في علاج الأغلاط وصلحت شبكة ال 5G.
اي شركه تتوقعوا. هذه بضبطها في المحتوى واحطها ان شاء الله لو بغيتوا المحتوى الخاص. ومن الحكمه ايضا اشوف انه يبيلنا نصبر ونتريا في الاحكام، لانه في يوم وليله كل الامور ترجع لمجاريها، وتعرف انه كل الانظمه امورها تمام والتحديثات بتصير كويسه. واذا عرفت انه اكثر من 50 مليار دولار ارباح هواوي السنه الماضيه في قطاع فقط الكونسومرز المستخدمين، من جوالات وراوترات ومن تابلتات والاشياء دي كلها، وهذا الشيء ضخم ما هو بسيط. وايضا لو قلت لك الولايات المتحده الامريكيه جاهم اصلا حوالي 11 مليار دولار للشركات اللي موجوده في امريكا، هذه ال 11 مليار دولار فقط من تعاملات هواوي مع شركات امريكيه. يعني الموضوع يا جماعة أكبر من كذا بكثير. في خبر آبل أعلنوا عن الماك بوك برو نسخات جديدة لل 15 إنش وال 13 إنش، كلهم اللي بالتاتش بار. الشيء اللي أضافوه المعالج الجديد الجيل الثامن والجيل التاسع، هذه المعالجات فيها 8 أنوية، فالقدرة فيها في التعامل جدا أعلى وأداء المهام أعلى. وأيضا الفاتورة أعلى، نتكلم على سعر يبدأ من 6000 دولار وفوق للنسخة الأفضل تقريبا. أيضا شيء ثاني صار مع الإعلان وما في كثير تكلموا عنه، إنه لوحات المفاتيح حطوا عليها تحديث. لوحات المفاتيح اللي موجودة على الماك بوك بروز، هذه اللوحة قاعدة تعاني لأكثر من سنة، وكل سنة قاعدين يسووا برامج. ففي حاليا برنامج جديد أطلقته آبل لكل أصحاب نفس الماك بوك برو اللي يعانوا من مشاكل في لوحات المفاتيح، حتى لو الضمان خلص، أنهم يستبدلوا لوحات المفاتيح من خلال البرنامج اللي أطلقته آبل الجديد، ويصيروا يحصلوا على النظام الجديد حق لوحات المفاتيح في الماك بوك برو. وهذه اصلا موجوده في الجهاز اللي اطلقوه جديد. واضح انه البتر فلاي والاشياء دي كلها اللي قاعدين يسووها كيميك ميكانيزمز قاعدين لسه يجددوا ويطوروا فيها. واروح اختم مع شركه سامسونج اللي واضح الاخبار حتكون جدا حماسيه لها. طبعا الامور اللي قاعده تصير في هواوي في صفهم كويس لهم، ولكن في تبعات للموضوع يمكن كثير منا ما فكر فيها، انه زيهم زي اي شركه ما هي بامريكيه يمكن يخافوا انه يجي يوم ويوقف عنهم البايب الامريكي للتطبيقات والبرمجيات والاشياء اللي موجوده في الولايات المتحده الامريكيه، فساعتها يصيروا نفس موقف هواوي مر عليهم. المهم اروح لسامسونج واقول انه في 3 اجهزه متوقعه نهايه السنه، مو جهازين. جهاز من فئه النوت، وهذا الجهاز عارفين انه حيحصل على اعاده تصميم وتحسين من ناحيه التصميم، والمفروض التصميم حقه يكون مختلف على الاس 10، فهذا شيء جدا جميل من التسريبات واضح. ولا ننسى انه في الفولد حيرجع، وصار في التزام من شركه سامسونج انهم يطلعوا جوال الجالكسي فولد خلال عام 2019، ولكن في جوال ثالث. الجوال الثالث معاه وعود في تصميم مختلف تماما وشيء مبهر في قطاع الجوالات. وش الشيء المبهر اللي يكون يضاف على قطاع الجوالات؟ هل جوال ينصفط أول من نوعه بشكل الرازر؟ هل جوال ينسحب شفاف من جهتين؟ هل الجوال فيه شاشتين؟ ما ندري، ولكن سامسونج تعد بشيء ضخم يتم الإعلان عليه خلال هذا العام، والشيء ذا المفروض يخلينا كلنا نتحمس أنه سامسونج أيضا منافستها في السوق جدا ضخمة وقوية. نهاية الفيديو كل فيديو لا تنسون من لايك سبسكرايب والاشياء دي كلها، واذكركم ايضا في تفعيل التنبيهات بس على اساس يجيك خبر اذا تبي فيديونا ولا لا، واذا ما تبي ابد اسحب نفس الفيديو لا تشوفه، عادي حقك ترى. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك، اشوفكم على الف خير باذن واحد.